بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة 113 من السيرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه أجمعين. وصلنا من المرة اللي فاتت، الحلقة اللي فاتت، لغاية ما محمد بن مسلمة راح لكعب بن الأشرف وراح يشتكي له من سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، ويقول له إيه؟ إن هذا الرجل قد سألنا صدقة، يعني عايزنا نخرج صدقات، وإنه قد عنانا، يعني تعبنا وأرهقنا. فكعب قال له والله لتملنه، يعني ايه؟ يعني هتملوه وهتزهقوا منه كلكم. فمحمد بن مسلمة قال له ايه؟ فإنا قد اتبعناه، خلاص احنا دخلنا في الموضوع مش نعرف نرجع، فلا نحب أن ندعو حتى ننظر إلى أي شيء يصير شأنه. يمكن يعني احنا مش هندعو على لغاية ما نشوف هيوصل لفين. ما هو يمكن يبقى له شأن فاحنا نستفيد منه. فاحنا عايزين نستلف منك. بيقولوا قد أردنا أن تسلفنا وسقا أو وسقين. الوسق ده اللي هو وزن، قيل في الكتب إن هو 195 كيلو جرام، وقيل 122 كيلو جرام. المهم إن هو عايز يستلف منه بضاعة يعني وزنها قد كذا، الوسق ده. فكعب قال له ارهنوني، ماشي هسلفكم بس بالرهن، مش هسلفكم كده، ارهنوا عندي حاجة. فقال له ابن مسلمة عايز نرهن ايه؟ قال له ارهنوني نساءكم. شوفوا القذارة يعني. فقال له إيه؟ نرهنك نساءنا وأنت أجمل العرب. قال له فترهنوني أبناءكم، يعني ياخد منهم يا نسائهم يا أبنائهم لغاية ما يسدوا الدين. ده اليهود، هم دول اليهود. فقال كيف نرهنك أبناءنا؟ فيسب أحدهم فيقال رهن بوسق أو وسقين، هذا عار علينا، ولكن نرهنك اللامة، يعني السلاح. يعني احنا ازاي نرهن ولادنا وبعد كده يتعيروا، الناس تعيرهم بان هم اترهنوا بوسق او بكم كيلو يعني. فقال له لا، هنرهنك سلاحنا، هنديك سلاحنا. فقال له طيب. طبعا هنا كان في ذكاء وخدعه رهيبه. هنرهنك السلاح يعني معنى كده ان احنا هنجيلك شايلين اسلحه وانت هتدخلنا وتاخدها مننا، فبالتالي مش هتشك ان احنا جايين نموتك ولا حاجه، ده احنا جايين نديك السلاح عشان ناخد منك السلف اللي هنستلفه. هنا ذكاء من محمد بن مسلمة. بعدها ابو نائله اللي هو اخوه من الرضاعه راح له وعمل نفس الكلام. قال له كعب يعني قعد يتناشد مع كعب اطراف الاشعار شويه، وبعدين قال له انه انا جئتك لحاجه عايز احكيها لك فاكتم عني، يعني ما تقولش لحد. فقال له قول. قال له كان قدوم هذا الرجل علينا بلاء، على سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام. عادتنا العرب عدونا كلهم، ورمتنا عن قوس واحده، يعني كلهم اتجمعوا علينا، وقطعت عنا السبل حتى ضاع العيال وجهدت الانفس. يعني هو هنا بيتكلم بقى عن الفلوس والاموال والكلام ده، وبنحارب واحنا كده اتهد حيلنا معاه. يعني اصبحنا جهدنا وجهد عيالنا، ودار الحوار على نحو ما دار مع ابن مسلمة. عايز استلف منك، ونفس الكلام اتقال له، وارهنه وهنرهن اسلحتنا ونستلف منك. المهم جاء ابو نائله بقى في حديثه ده او في حديث تاني، قال له انا معايا اصحاب على مثل رايي، يعني انا معايا شويه اصحاب كده شله عندهم نفس المشكله، واكيد هيبقوا عايزين يستلفوا، واحنا هنجيلك وهنجيب سلاحنا نرهنه عندك وانت وهم عايزين يشتروا منك، فانت تحسن البيع يعني والكلام ده كله. ابن مسلمة وابو نائله نجحوا في خداع اليهودي ان احنا جايين لك بمصلحه، احنا ضد محمد، وفي نفس الوقت جايين هنديك اسلحتنا وهنستلف منك وهنشتري منك وحاجات كده، فلوس. هي دي نقطه ضعف اليهودي. فالمهم كعب بقى ومحمد بن مسلمة وابو نائله واصحابهم لما هيقولوا معاهم سلاح زي ما قلنا، فالتاني مش هينكر ان هنا في سلاح. ليه في سلاح؟ لا، ده هم جايين يدوا السلاح، فمش هيخاف. المهم ان هم المفروض يجيبوا له الاسلحه دي عشان يرهنوه ويستلفوا منه. في ليله مقمره، ليله 14 من شهر ربيع الاول سنه 3 هجريه، اجتمعوا المجموعة دول مع الرسول عليه الصلاة والسلام، فوصلهم لغاية بقيع الغرقد، وهم خارجين رايحين لفين؟ عند كعب ده. والرسول عليه الصلاة والسلام قال لهم انطلقوا على اسم الله اللهم أعنهم، ورجع بيته وقعد يصلي ويناجي ربه ويدعو إنه ربنا ينصر المجموعة اللي خرجت
لكعب ده. خرجوا الناس وراحوا وصلوا لغاية الحصن بتاع كعب بن الأشرف، فأبو نائلة اللي هو أخوه في الرضاعة ندهله من برا الحصن، فقام عشان ينزل له. فزوجته قالت له، كانت زوجة حديثة يعني جديدة، لسه متجوزة جديد يعني تقريبا، فبتقول له انت رايح فين الساعة دي في وسط الليل؟ فقال لها اسمع صوت هي بتقول له اسمع صوت كأنه يقطر منه الدم. يعني ابو نائلة لما نده له هي سمعت صوته قالت له كده، قالت له انا سامعه صوت كأنه بيقطر منه الدم، انت رايح فين؟ ما تنزلش. فقال لها ايه ده؟ اخي محمد بن مسلمة ورضيعي ابو نائلة، يعني دول اصحابي واخواتي واخويا في الرضاعة. وبعدين راح لها ان الكريم لو دعي الى طعنة اجاب، يعني لو طالما هم جايين لغايه بيتي، لو انا عارف ان هم هيجيني يموتوني لازم اجاوب، لازم انزل. الكريم كده يعني، ده مبادئ عندهم. المهم يعني هو فاهم مبادئ الكرم ومش فاهم مبادئ الخوض في الاعراض، مش فاهم مبادئ ان هو يهجو النساء، مش فاهم يعني. المهم عمل ايه بقى؟ تطيب والريح والطيب بينفح من رأسه، ريحة الطيب فايحة زي ما بيقولوا من دماغه. فكان أبو نائلة اتفق مع أصحابه على إيه؟ قال لهم لما يجي همسك أشم راسه، فأول ما تلاقوني تمكنت من راسه إيه؟ فدونكم فاضربوه. فلما نزل كعب تحدث معهم ساعة، فضلوا إيه؟ يتكلموا شوية، مش ساعة يعني ساعة 60 دقيقة، ساعة يعني جزء من الوقت. وبعدين أبو نائلة قال هل لك يا ابن الأشرف أن نتماشى إلى شعب العجوز فنتحدث بقية ليلتنا؟ يعني تعالوا نتسامر نتمشى ونتكلم كده. فقال لهم ماشي، تعالوا يلا نمشي نخرج نتمشى. فأبو نائلة وهو في الطريق قال له ما رأيتك الليلة طيبا أعطر، يعني أنا ما شميتش قبل كده طيب أعطر منك، من الطيب اللي أنت حاطه. فطبعا انبسط بنفسه. فقال له ان هو بيقول له ايه؟ انا عندي اعطر النساء العرب يعني. فالمهم ابو نائلة قال له اتأذن لي ان اشم رأسك؟ ممكن اشم؟ فقال له ايه؟ نعم. فابو نائلة دخل ايده في راسه وشمم اصحابه، وبعدين ايه؟ معرفش يتمكن، واضح يعني من دماغه قوي، فمشوا كمان شوية. وبعدين قال له ايه؟ اعود، يعني ممكن اشم تاني؟ الريحه حلوه فظيعه مش قادر يقاومها. فالمهم ايه؟ قال له نعم. فعاد حتى اطمأن كعب ده. وبعدين طب يلا طب اشم. فلما عرف يمسك دماغه وتمكن منها فقال ايه؟ دونكم عدو الله. فطبعا احنا في ليله مقمره، الضوء مش كافي في الصحراء، فمش شايفين كويس. المهم ان هم ايه؟ فضلوا يضربوا بيه باسيافهم، واحد ماسك له من دماغه وهم بيضربوه باسيافهم، وكان قوي وشديد. فالمهم انه ما عرفوش يموتوه. في الاخر اجهز عليه محمد بن مسلم، فوقع قتيل وصاح صيحه شديده افزعت من حوله. يعني طبعا هم كانوا في منطقه يهود، فما فيش حصن في المنطقة إلا وأوقدت عليه النيران نتيجة الصرخة بتاعته. طبعا هم رموه وخرجوا، رجعوا جري. واحد منهم أصيب بأطراف السيوف بتاعتهم، فكان الحارث ابن أوس أصيب بأطراف السيوف، فهم ما خدوش بالهم منه، وطبعا كلهم خرجوا بمنتهى السرعة، لكن هو جرح ونزف. فلما وصلوا عند منطقة اسمها حرة العريض، بصوا حواليهم بيعدوا بعض، لقوا ان الحارس مش معاهم، فوقفوا شوية يستنوه. لقوه جاي طبعا يعني ببطء لانه مجروح، فشلوه وراحوا لغاية ما وصلوا بقيع الغرقد، فكبروا، والنبي عليه الصلاة والسلام سمعهم وسمع تكبيرهم فعرف انهم قتلوه فكبر. فلما انتهوا اليه قال ايه؟ قال لهم افلحت الوجوه. قالوا ووجهك يا رسول الله. ورموا برأس الطاغية بين يديه صلى الله عليه وسلم، فحمد الله على قتله وتفل على جرح الحارث فبرأ ولم يؤتى بعده. لما اليهود عرفوا بمصرع الطاغية كعب بن الأشرف، الرعب دب في قلوبهم، وعرفوا كده ان النبي عليه الصلاة والسلام هو مش ضعيف، وهو مش سكت لهم عن ضعف، لا ده هو ساعة الجد استخدم القوة وما تواناش ما استكنش لما بدأ الكلام يدخل في الأعراض، وبدأ يأذي نساء المسلمين.
ضعفاء المسلمين اللي مفروض ان احنا الرجالة يدافعوا عنهم، مفروض ان ازواجهم وان ولي الامر يدافع عنهم، مش ازواجهم يخوضوا في عرضهم. قد يبدو الكلام ده غريب بالنسبة للناس اللي بتسمع السيرة، لان الناس اللي بتعمل كده مش هتسمع السيرة، لكن انا بقوله علشان برضو اذا في ناس من اللي بتسمع السيرة بيحصل معاها كده او مع بناتها كده، تبقى عارفة انه الوضع ده وضع غلط، النبي عليه الصلاة والسلام ما يرضاش بيه، وربنا سبحانه وتعالى ما يرضاش بيه. المهم انه لما النصح لا يجدي نفعا فما فيش غير القوة. ده كان المفروض انه اليهود يفهموه من الواقع دي، وهم فعلا فهموا كده، فهموا انه النبي عليه الصلاة والسلام بيفضل انه يبدأ بالنصح، لكن لما النصح ما يجيبش نتيجة فالقوة هتجيب نتيجة. وانه مش هينفع العبث بالامن واثارة الاضطرابات تاني بالنسبة للمسلمين، يعني مش هينفع اليهود يعملوا ده تاني، ومش هينفع انه ما يحترموش المواثيق. فطبعا كله انكتم، كله محركش ساكن زي ما بيقولوا لما اتقتل الطاغية بتاعهم، بس لا بل لزموا الهدوء وتظاهروا بإيفاء العهود واستكانوا طبعا لأنهم جبنة، وأسرعت الأفاعي إلى جحورها تختبئ. وهكذا تفرغ الرسول صلى الله عليه وسلم إلى حين لمواجهة الأخطار اللي كان بيتوقع حدوثها من خارج المدينة. أمن المدينة، خرج يهود بني قينقاع، قتل واحد من طغاة اليهود اللي باقيين حوالين المدينة. فكده المفروض الأمن يستتب شوية، أصبح المسلمين تخفف عنهم شوية من المتاعب الداخلية اللي كانوا بيتوجسونها ويشمون رائحتها بين آونة وأخرى من وقت والتاني. طبعا قريش ما زالت موجودة ما وقفتش عند كده، لأن لسه في أبو سفيان عايز ينتقم لقريش وياخد بثأر كبرائها اللي اتقتلوا في بدر، وهنشوف بقى هيعمل ايه ان شاء الله الحلقة الجاية.